الحمد لله الذي جعل الإسلام لنا عزا وفخرا وأنزل القرآن علينا هدى ونورا وجعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين فكان كما قال رب العالمين وإنك لعلى خلق عظيم. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أنا مسلم أفتخر بإيمان صادق يملأ القلب نورا ويفيض على الجوارح طهرا، كما قال جل وعلا: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. أنا مسلم وأفتخر بالإسلام لأن الإسلام بحر شاسع لا ساحل له، من شرب منه ارتوى ومن ركب سفينته نجا ومن أعرض عنه غرق وهلك. ألا ترون أن البذرة إن وضعت في أرض طيبة أثمرت وأزهرت، وإن وضعت في أرض سبخة بارت وجفت؟ كذلك القلب إن غرس فيه الإسلام أزهر بالإيمان، وإن حرمه قسى وجفا. ألا ترون أن الأرض إن جردت من المطر صارت قفراء، والقلب إن جرد من الإسلام ومن الإيمان صار صحراء. أنا مسلم وأفتخر بالإسلام لأن الإسلام ليس كلمة على اللسان ولا وشاحا على الجبين، بل هو دم يجري في العروق ونور يسري في العيون وروح تحيي الوجدان، ولأنه رفعني بعد الذلة وأكرمني بعد الهوان، فكما قال جل وعلا: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. أنا مسلم وأفتخر لأن الإسلام علمني أن أكون ثابتا كالجبل إذا عصفت الرياح، ورحيما كالماء إذا مس العطاش، وصافيا كالسماء إذا انقشعت السحاب. مثله كمثل المطر الغزير، حيثما وقع أنبت وأينما جرى أخصب. قال الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. فكلمة لا إله إلا الله هي تلك الشجرة الطيبة، أصلها ثابت في قلوب المؤمنين وفرعها في سماء العمل الصالح، وثمرها في الدنيا عز ونور وفي الآخرة فوز وسرور. وإذا تكبر المتكبرون بأموالهم فأنا أفتخر بديني، وإذا تفاخر المتفاخرون بأنسابهم فأنا أفتخر بانتسابي إلى أمة خير أمة أخرجت للناس. قال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال الشاعر: حسبي فخرا أنني من أمة قيل فيها كنتم خير الأنام، ما اعتزت الأجيال إلا بالهدى، ما نال مجدا من تنكر بالسلام. فيا من يفتخر بالخصور خصورك تخر، ويا من يفتخر بالمال مالك يفر، ويا من يفتخر بالجاه جاهك يمر. أما أنا فأفتخر بالإسلام لأنه يعلو ولا يعلى عليه، لأنه دين لا يبور ونور لا يغور وفخر يضم في الصدور والقبور، كما قال جل وعلا: إن الدين عند الله الإسلام. وقال: وإذا سألوني عن هويتي قلت أنا من أتباع محمد صلى الله عليه وسلم، من أمة قال عنها القرآن: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. وقال شاعر الإسلام: إذا افتخرت فبالإسلام مفتخر، فالعز كل العز في دين الأزهر، دين أقام على التقوى دعائمه، فاز الذين به تمسكوا وازدهروا، ما ضرنا أن كفر الناس أجمعهم، والله مولى الذين آمنوا ونصروا. فيا إخواني الطلبة، الفخر ليس بمال يعد، ولا بذهب يسد، ولا بعرش يشيد، ولا بسلطان يحيد. الفخر كل الفخر أن تكون مسلما، فالمسلم ملك وإن كان فقيرا، عزيز وإن كان أسيرا، منصور وإن كان وحيدا. اللهم اجعلنا من المسلمين المخلصين، وثبت أقدامنا على صراطك المستقيم، واختم بالصالحات أعمالنا، وبالسعادة آجالنا، وبالشهادة أرواحنا. والسلام.